اهلا بكم معانا في حلقه جديده من نار العربي. زي ما وعدناكم بنحاول ان احنا نعمل حلقه كل شهر ان شاء الله، والنهارده هتكون حلقتنا الجديده. يمكن قبل ما ابدا النهارده عايز اقول كلمه مهمه جدا، ان طبعا احنا بنهتم بكل التعليقات اللي انتم بتكتبوها لنا، خصوصا بعد الحلقات. واكيد في تعديلات هنحاول ان احنا ان شاء الله برضه نعملها وناخدها في الاعتبار. وفي نفس الوقت احنا عارفين تماما ان في ناس طبعا ما عندهاش الامكانيه ان هي تخش على النت او تتابع الحلقات ديت. وبالتالي كان في بعض الطلبات ان احنا نعملها يعني PDF فايل وننزلها، وده ان شاء الله احنا بنحاول نعمله الفتره اللي جايه. وباذن الله يعني كل طلباتكم بالنسبه لنا مهمه جدا، عشان تخلينا دايما ان احنا فعلا نحسن ونشوف كمان انتوا عايزين ايه، لان ده مهم جدا بالنسبه لنا ان احنا نعرف كمان انتوا عايزين ايه، ونبدا ان احنا فعلا ندخله ونطبقه عندنا في حلقاتنا. طيب ابدا النهارده في حلقتنا، ويمكن عايز ارجع ورا كده شويه 10 سنين تقريبا. طبعا اكيد اي حد كان في مصر او راح مصر او عايش في مصر عارف موضوع يعني التاريخ الكبير والحضاره اللي اتعملت ايام مصر الفرعونيه. واكيد راح مره زار الاهرامات، او راح المتحف المصري، او راح الاقصر واسوان وشاف التماثيل والحاجات الجميله اللي موجوده دي كلها. يمكن انا بنفسي طبعا اكيد زرت الحاجات دي قبل كده وانا صغير، ويمكن طبعا كلنا فاكرين حتى مدرسيه لازم نروح من التحرير نتفرج عليه، وبعدين يودونا على الهرم واللفه اللي بتحصل دي كلها. ذكريات طبعا جميله جدا بالنسبه لي. بس زي ما قلت لكم يمكن من 10 سنين، والكلام ده كان تقريبا في 2009 او 2010. كنت في زياره في مصر، ووقفت جنب تمثال يمكن كلنا عارفينه، تمثال توت عنخ امون. المره دي يعني كان بالنسبه لي مره مختلفه تماما، لاني حسيت بشيء مختلف. حسيت بعظمه غير طبيعيه، والعظمه دي ما كانتش خاصه بالتمثال نفسه كتمثال او كشخص، قد ما كانت باللي انا شايفه. الالوان اللي موجوده، اللون الذهبي اللي احنا شايفينه، اللون الاحمر، اللون الازرق. الحاجات دي كلها خلتني افكر وابص للتمثال بنظره تانية خالص، واوصل يمكن ملاحظه غريبه شويه، ان انا بقيت واقف فعلا وبقول معقول اللي انا شايفه دوت، الالوان دي، اللون الازرق او اللون الاحمر او اللون الذهبي، هو مش اكتر من انعكاس للسايز والسكيل. يعني انا شايف معقوله البالك بتاع الجولد، وشايف قدامه النانو بتاعه. هل دي تبقى يعني حاجه ممكنه؟ واللحظه دي بالذات كانت فعلا بالنسبه لي لحظه فارقه في شغلي، فارقه في تفكيري، وفارقه بعد كده في مستقبلي. الشمس، النيل، معادن، الصخور، كلها حاجات وعوامل خلت مصر زمان فعلا مركز ومهد للحضارات. يمكن مصر الفرعونية زمان كانت مكان التقاء العلم والفن مع بعض. لو بصينا على الحاجات اللي موجودة، لو بصينا على المتاحف، لو بصينا الناس دي فعلا عملت ايه، هنعرف تماما انهم كانوا فعلا عظماء. يعني فعلا ناس كانوا بيستغلوا مواردهم الطبيعية وياخدوها ويحولوها لشيء ملموس، لمنتج، لحضارة كبيرة. يمكن النهاردة لما في الحلقة عايزين نتكلم على التاريخ ونتكلم على تاريخ النانو، لازم نقف هنا ونفكر كويس قوي ازاي كل حاجة بدأت، وندي كل واحد حقه أكيد. يمكن مصر زمان كان اسم في مصر أو كان اسمها بلد الكيم، والكيم ده جاية من يعني الطين أو اللي هو الطمي، فعشان كده كان بيقولوا عليها البلاد السوداء.
المصريين زمان كانوا بيتسموا الكيمياء، ولو انت فكرت كده لحظة بسيطة في الكلمة دي هتلاقي ان الكيمياء اللي هي بعد كده بقت الكيمياء. ويمكن الحتة دي مش واضحة لناس كتير، لان هي فعلا بداية الكيمياء كانت هناك. بداية الكيمياء كانت في مصر. الاسم كيمياء اللي هو بقى كيمستري بعد كده، او اللي احنا عارفينه بعد كده ان هو الالكيمست زي ما بيقولوا عليهم، بدأ هناك. بدأ باستخراج المعادن، بدأ بصهر المعادن، بدأ باستخراج الأحجار، الحجر الجيري، الأحجار بتاعت المعادن التانية، طحنها في بعض، مزجها، عمل أشكال مواد. مصر كانت معروفة في صناعة المعادن. مصر كانت معروفة في صناعات كتيرة جدا، صناعة الزجاج، النحت، الرسم، الفن اللي احنا بنشوف كل ده في المعابد وعلى المعابد وعلى الصخور، يوريك قد ايه الناس دي كانوا فعلا شغالين بطريقة علمية. وحتى لو ما الحظ ما اداناش ان احنا يبقى عندنا ما يثبت ذلك في ورق، الا انه مثبوت على الصخور ومثبوت في كل مكان في مصر. في خضم الحضارة دي اتولد النانو تكنولوجي. خلينا ناخد أمثلة عشان نوريكم فعلا إن هي دي الحقيقة. يمكن أشهر حاجة معروفة يمكن حاجة اسمها الإيجيبشن بلو، أو اللي هو الأزرق المصري، اللي احنا شفناه في توت عنخ آمون، وبنشوفه في أماكن كتير قوي في الحضارة المصرية القديمة، ومشهور عالميا جدا طبعا. الأزرق المصري ده هو عبارة عن خليط من الحجر الجيري اللي هو الكالسيوم كربونات، كانوا بيجيبوه، وبيجيبوا حاجة اسمها كبر كربونات، برضو إحدى الأحجار اللي موجودة في سيناء، وبيجمعوهم مع الرمل، وكان كل ده بيطحن مع بعضيه، وبعد ما يطحنوه كان بيخش على حاجة كده تحت، يعني زي تسخين، أو ما كانش طبعا فيه فرن، ولكن كان بيسخنوه بدرجة حرارة عالية جدا توصل حوالي 1000 سيليزيوس. وكانوا بعد كده بيعملوا منه الاشكال اللي احنا بنشوفها، او النحت اللي احنا بنشوفه. الجميل جدا في الحكايه دي ان في الوقت الحالي الناس اكتشفوا ان فعلا اللي اتكون هو عباره عن شيتات في النانو. الشيتات دي هي عباره عن كبر اوكسايد، كالسيوم اوكسايد سيليكيت، او كبر كالسيوم سيليكيت. الشيتات فعلا هي شفافه، هي اللي مديه اللون الازرق الجميل اللي احنا شايفينه، او اللي احنا عارفينه بالازرق المصري. يمكن دي كان حاجه بتثبت ان لو بدينا نتكلم عن نانو فكان هو ده البدايه بتاعته. يمكن في مثال تاني معروف، ويمكن ده برضو بنشوفه احنا في المتاحف، الصبغات السوداء اللي كانوا بيصبغوا بيها شعرهم، بالذات على بنشوفها على التماثيل وفي الطبيعه حتى للقدماء في مصر هناك. الصبغه دي نفسها عباره عن ايه؟ الصبغه دي لما الناس اخذوا جزء من الشعر دوت وبداوا يدرسوه، وجدوا ان الصبغه ما هي الا عباره عن نانو بارتيكل من حاجه اسمها ليد سلفايد. البارتيكل دي او النانو بارتيكل دي متوزعه جوه الشعر، وهي اللي بتدي اللون الاسود. هو نفس اللون اللي احنا بنشوفه دايما في الكحل في مصر. الناس دايما كانوا زمان بيكحلوا عينيهم، ودي يمكن حاجه معروفه، وكانوا فعلا المصريين بيبدعوا في الحكايه دي. على فكره مش ده بس اللي يثبت ليك ان فعلا مصر كانت مهد النانو تكنولوجي، لكن كلنا عارفين او نسمع ان كان في زمان في الاسكندريه كان بيتعمل محلول كده احمر اسمه الاكسير. الاكسير ده عباره عن جولد نانو بارتيكل، في الحقيقه بيكون هم مدوبينهم. المصريين كانوا مشهورين جدا بعمليه السميلتنج. على فكره لو انا حبيت، لو انت خدت بالك من اللي انا عمال اقوله دوت، تكسير، طحن، ده هو ده بالظبط اللي احنا بنوصف بيه التوب داون ابروش بتاعنا. طيب
عمليه الطحن وعمليه الكسر دي، ان احنا نبدا نصغر في الماده وناخدها من البلك ونبدا نصغر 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 لحد ما توصل للجزيئات الصغيره اللي هي تبقى فعلا ديسبيرست او تبقى كأنها دايبه في الميه. ده كان اسمه زمان اكسير، وكان بيستخدم في الطب، وكانوا بيتخيلوا انك لما تشرب منه لو عندك امراض ممكن تشفى منها او ممكن يطول عمرك وهكذا. الكلام ده كان في اسكندريه. على فكره اسكندريه كانت احدى المراكز لصناعه الزجاج الملون في مصر. ويمكن دي كانت صناعه مهمه جدا وكانت جميله قوي طريقه تحضيرها. كانوا بيجيبوا الرمل وكانوا بيطحنوه، وبعد الطحن ده بيدخلوه على الافران خاصه هم كانوا بيعملوها، كانت غالبيتها من الطمي، وبيبداوا بعد ما يسخنوا الرمل ده اللي هو السيليكا يعني في الحاله ديت، يبداوا ينفخوا فيه ويطلعوا منه الجلاس. طبعا لو حطوا عليه مواد معينه زي مثلا الازرق المصري وخلطوها مع بعضيها بيطلع زجاجه طبعا ده بطريقه جميله ملونه. ممكن بقى يبقى اللون الازرق او الاحمر او الاصفر حسب الحاجات اللي هم كانوا بيحطوها زمان. يمكن مهم جدا ان احنا نقف هنا، لان كانت هنا كانت الجزئيه دي هي جزئيه فارقه جدا في النانوتكنولوجي في الوقت الحالي، لان الصناعه دي كانت مشتهره جدا في مصر زمان. ويمكن لما دخل الرومان بعد كده واخدوا مصر بعد موضوع طبعا كليوباترا وانطونيو والحاجات اللي احنا عارفينها دي التاريخ القديم ده، الرومان ما كانوش يعرفوا الجلاس وما كانوش بيستخدموه اصلا، وده اللي مكتوب اصلا في كتب التاريخ. طيب بعد ما دخلوا مصر وشافوا الحكايه ديت بداوا ان هم يستخدموه ويطلعوا منه الحاجه مشهوره جدا دلوقتي اللي هي اللاكروبريس كاب. اللاكروبريس كاب دوت هو عباره زي ما احنا عارفين عباره عن جلاس ليه لون احمر، ولو احنا دخلنا الضوء جوه الكاب دوت وبيديك لون تاني خالص هو اللون الاخضر لو ما كانش فيه الضوء جوه الكاب. طبعا لونين مختلفين ده احنا طبعا هنعرف الكلام ده ان شاء الله بعدين لما نتكلم على البلازمون والسكاترينج والابزوربشن بتاع اللايت والحاجات دي كلها، او تفاعل اللايت مع النانو بارتيكل. بس طبعا ده من الحاجات اللي الناس تبدا تتكلم عليها دايما في النانوتكنولوجي، ودي يمكن بنشوفها في الكتب او في المراجع. بيبداوا البدايه او النانو بيبدا من الحته دي، ودي طبعا حته مش مظبوطه، واعتقد ان اللي هيشوف الحلقه دي او هيسمعها هيعرف بالظبط الحكايه جت منين. ويمكن لو حتى بصينا على ويكيبيديا مكتوب انا متذكر ان كان مكتوب تحت ان هم مش متاكدين اتعمل فين الجلاس ده، هل في اسكندريه او في ايطاليا، ولكن انا متاكد طبعا وكل المصادر بتقول ان هو معمول في اسكندريه. وبناء على المعلومه اللي انا قلتها ان الرومان اصلا ما كانش يعرفوا الجلاس، ما كانوش بيستخدموه، ما كانوش بيصنعوه قبل ما يجوا مصر، فكان الموضوع واضح وصريح انه جه منين. طيب يمكن بعد الحقبه دي خلينا نقول ان مره بقى يعني فتره معينه التاريخ بدا بيمشي والدنيا بتمشي لحد ما وصلنا لمرحله مهمه جدا اللي هي العصر الذهبي للاسلام. ودي كانت بصراحه من لو حبينا نوصل لنقطه البدايه دي يبقى لازم نعرف ان الكلام ده بدا في عصر المأمون اللي هو هارون الرشيد. وكان بصراحه القوه الروحيه اللي هي جايه من الاسلام مع العلم اللي كان موجود هناك دخلوا مع بعض، عملوا حاجه كده حاله غريبه جدا، يمكن حاله فكريه عظيمه. يمكن احنا نعلم تماما ان معظم الاختراعات الموجوده دلوقتي في اوروبا هي ليها اصول من ايام العصر الذهبي للاسلام، ودي حاجه طبعا مكتوبه برضه في التاريخ والمؤرخين كاتبين حاجه زي كده وعارفين. طبعا بنتكلم عن المؤرخين المنصفين هنا، واحنا نعلم تماما ان احنا في المجال عارفين الحكايه بدات ازاي ومشيت ازاي. يمكن هارون الرشيد من اهم الحاجات اللي عملها ان هو عمل مركز علمي وحضاري، مركز اشعاعي للعلم في العالم كله لما بنى دار الحكمه. لما بنى دار الحكمه الحقيقه كان فكره انا بشوف ان هي يعني من اعظم الافكار اللي الواحد عملها، حاجه كده زي الMIT النهارده. يعني بدأ الراجل يبني المكان ده، وده اتبنى في بغداد، ويستقطب كل العلماء بصراحة. فكانت بغداد هي نقول كده البؤرة اللي بتستقطب كل العلماء اللي موجودين على وجه الأرض. من أهم الحاجات اللي حصلت واللي أنا شايفها كانت فعلا نقلة في العلوم عموما ان هو بدأ يجيب الورق، والورق ده كان الصينيين بدأوا هم يعملوه،
وبداوا ان هم يكتبوا بالظبط ايه اللي بيحصل. بدات بقى مجلدات، بدات عمليه ترجمه واسعه، بدات عمليه ريسيرش وابحاث في كل المجالات. يمكن احنا نعلم تماما اكثر اسامي النجوم والاسامي العربيه طبعا، ونعلم تماما برضو ان في خضم الجزئيه دي اتولدت فعلا، او اتنقلنا بقى من الكيمي اللي هي قلنا عليها بدأت في مصر، ورحنا لبداية الكيمياء الحديثة. والبداية دي يمكن بدأت في الفترة دي، الكلام ده كان تقريبا في سنة 800 لو أنا متذكر صح بعد الميلاد. وكان اتولدت الحكاية دي مع عالم كبير طبعا معروف اللي هو جابر بن حيان. يمكن جابر بن حيان هو يعتبر المؤسس الحقيقي لعلم الكيمياء، مش بس بالاجهزه، ومش بس بالطريقه العلميه اللي هو استخدمها اللي هي الاكسبيرمنتال ميثودز اللي هو حطها، اللي هي تجربه، ملاحظه، مشاهده، استنتاج. لا، ده اجهزه بافكار، بحاجات كتيره جدا، ويمكن حاجه بصراحه تخلينا كلنا نفتخر بيها. اكيد العمليه دي استمرت، ويمكن بعد جابر بن حيان ما وضع اساسيات العلم بدأ بعد كده طلبة يجوا ويكملوا. هو يمكن في واحد منهم مشهور جدا، أبو بكر الرازي، اللي هو كتب كتاب مهم جدا اسمه كتاب الأسرار، ويعتبر ده أول كتاب علمي بيتكلم فيه عن الكيمياء، وبيتكلم فيه عن ازاي بنحضر حاجات معينه. من اهم الحاجات اللي هو كتبها، ودي طبعا كان عملها جابر بن حيان، اللي هي تحضير او الاكواريجيا، اللي هو عباره عن نيتريك اسيد مع هيدروكلورايد اسيد مع بعضيهم، واستخدمناه اللي هو اسمه الماء الملكي اللي هو بيدوب الجولد. يمكن عملية إذابة الجولد دي نقلتنا بصراحة لعصر تاني خالص، اللي هو خلينا نقول عليه عصر السوليوشن بقى، وعصر المحاليل والحاجات دي كلها. ويمكن هنا كان برضو نقطة مهمة جدا، لأن التقدم الحضاري اللي كان حاصل في الوقت ده رمى طبعا أو انعكس على كل شيء في حياتنا بما فيها النانوتكنولوجيا. ويمكن من الحاجات المهمة جدا كان بعد كده في العصر الفاطمي اللي هم بنوا حاجة مشابهة برضو لدار الحكمة أو بيت الحكمة اللي هي الهاوس اوف ويزدم، اللي هو كان بناء هارون الرشيد، واتبنى في مصر. فبقى رجعت مصر تاني بقت مركز للنانو تكنولوجي. ويمكن الحكاية دي ظهرت وشفناها في حاجات كتير جدا في الصناعات الفخارية، أو وهي في حاجات يعني احنا أمثلة كتير، ويمكن في صور هنشوفها بتورينا ازاي بقى الألوان اللي كانت على الفخار، الرسومات اللي على الفخار، ألوان برضو جميلة وألوان زاهية، وكلها راجعة من أيام زمان قوي. يمكن احلى حاجه في الحكايه دي ان هي لحد دلوقتي ثابته ولحد دلوقتي مستمره، ويمكن دي الطريقه بتاعه التحضير نفسها. الفتره دي كانت مهمه جدا لان بدانا نحط اول طريقه علميه لتحضير النانو اللي هي اسمها السوليد ستيت كيمستري او الايون اكستشينج. طيب عشان نتكلم عن الايون اكستشينج او اللي هو التبادل الايوني، يعني لازم نبقى عارفين كويس قوي طبعا ان احنا كنا بنستخدم الطمي في صناعه الفخار. والطمي عموما هو بيبقى فيه ايونات احاديه الشحنه زي الصوديوم او زي البوتاسيوم موجوده، وبالتالي لما انا بضيف ايونز الشحنه بتاعتها اعلى مثلا زي الكابر اللي هو النحاس، ايونات النحاس او ايونات الذهب او ايونات الفضه مثلا، فاللي بيحصل عمليه تبادل ان الشحنه العاليه دي بتعمل ريبليسمنت او احلال للشحنه القليله وبتاخد مكانها. وبالتالي طبعا لازم بقى ناخد بالنا كويس جدا ان الانتر اكشن اللي حصل ده بيحمي الايونز ديت من ان هي تعمل يعني ديبيوز من خلال الطمي، فبيمسكها تقريبا يعني خلينا نقول كده. وبتبدا بعد كده بقى عمليه التسخين. فاثناء عمليه التسخين ده بيحصل طبعا انه بتكون عندي الجزيئات بتاعه الايونز دي بتتحول لاتومز، فبتتحول لميتالز، وبتتكون بعد كده النانو كلاسترز او النانو بارتيكل جوه الفخار ده او على الطبقه الخارجيه للفخار. احنا حضرنا لكم فيديو في اخر الحلقه ان شاء الله نوريكم فيه ان احنا يعني بنعمل ميميك او بنحاول ان احنا عمليه تقليد او عمليه اعاده
للصناعه ديت، وهتشوفوا قد ايه الموضوع ده فعلا سهل وجميل، وفعلا بتوصل في الاخر انت بقى في عندك فخار ملون، والتلوين ده من خلال النانو بارتيكلز. طبعا شيء عظيم جدا، وشيء كلنا لازم نفتخر بيه. ويمكن في الحكايه دي او في وسط القصه بتاعت التاريخ وبتاع النانو لازم نوصل برضو بعد كده لمرحله كانت انا شايف ان هي بصراحه يعني مرحله مهمه جدا، او يعني لحظه مهمه، او كانت لحظه فارقه بالنسبه لنا، اللي هي طبعا دخول المغول والتتار عندنا والدول العربيه يعني او الدوله الاسلاميه عموما. يعني الفتره دي كانت تقريبا في حدود 1285 ما بين يعني 1285 لحد 1300 تقريبا ميلاديا. ويمكن من الحاجات السيئه اللي حصل طبعا ان هم فعلا دمروا المكتبه بتاعتنا في بغداد، او دار الحكمه او بيت الحكمه. حسب ما القصص بتقول والتاريخ بيقول نهر الفرات تحول بقى لونه اسود من كتر الحبر بتاع الكتب والاوراق والحاجات اللي كانت موجوده. خساره طبعا كبيره جدا، ويمكن رجعتنا يعني او خلتنا بصراحه النهارده نقف طبعا. ولكن زي ما قلت لازم نتفائل دايما، لان احنا عارفين ان في اثار كتيره جدا موجوده بتشهد على التاريخ ده وبتقول التاريخ ده، حتى لو كانت الكتب او الورق راح، الا ان العقول كانت موجوده اكيد. ويمكن الجزء ده حصل بعديه اكيد هزه بالنسبه للشرق الاوسط عموما، وكانت فتره بصراحه عدت ومشيت، وبيحصل اكيد بتبدا اي حاجه، وزي العلم هو العلم عباره عن حاجه تراكميه كلنا بنشترك فيها، وكل واحد بيسلم التاني عشان الموضوع يكمل ويمشي. والحضاره اللي احنا شايفينها دي دلوقتي هي مبنيه على حضاره قديمه زي ما قلنا قبل كده، وده فعلا اللي حصل. وبدا يتنقل بعد كده المركز الحضاري او الثقافي خلينا نقول او التكنولوجيا ناحيه طبعا اوروبا. وهنا بدا فصل جديد خالص، فصل تاني من النانو. يمكن الجزء تاني كده عشان نقوله بسرعه، يمكن شفنا طرق كتيره جدا لتحضير النانو. يمكن هي كانت متمركزه قوي في التوب داون، يعني ببدا بالبالك، اطحن، اسخن، اكسر، ادمج واعمل خليط معين. يعني هي اكتر خلينا نقول راحه للاتجاه بتاع الماتيريال اكتر ما هي ماتيريال ساينس، يعني اكتر ما هي كيمياء فعلا. القرن ال17 كان الموضوع مختلف بقى تماما، ويمكن بدأ حاجة جميلة جدا في ألمانيا حصلت. كان عندنا رودولف جلاوبا. رودولف ساعتها كان برضو شغال علشان يحضر حاجة من الجلاس الملون دوت، فبدأ يجيب الأملاح بتاعت الجولد ويخلطها مع حاجه اسمها تين كلورايد. والتين كلورايد هنا كان بيستخدم يعني ريديوسينج ايجنت، يعني عشان يختزل الجولد ايون دوت ويحوله الى جولد اتوم ونانو بارتيكل. اول ما يبدا يحصل حاجه زي كده، او اول ما انا ابدا اسمع ان في عمليه اختزال حاصله وفي عمليه ريديوسينج ايجنت دخل في الموضوع، يبقى اكيد تحولنا ورحنا للشق الثاني بتاع النانو اللي هو البوتوم اب، اللي انا ابدا بيها من الايون، وابدا الايون دي اعمل لها ريدكشن للاتوم وتكبر وتبقى في النانو. الشغل بتاع يونان رودولف جلاوبا ده كمله شاب صغير. الشاب دوت كان اسمه لوفنشتاين كونكل. كونكل بصراحه عمل حاجه مهمه جدا، ويمكن انا بالنسبه لي كونكل كان من الناس اللي هم يعني خلينا نقول فهم الدنيا صح يعني. فكان مش بس ان هو كان يهمه ان هو بس يعمل الجولد نانو بارتيكل او يعمله كبحث او يعمل جلاس ملون باللون الاحمر الجميل زي الرومان كاب اللي كنا بنتكلم عليه. لا، ده هو عمله وبدا وانشا مصنع صغير في بوتسدام هي جنب برلين، وبعد كده عمل زي محل صغير وبدا يبيعه. فهو عمل يعني خلينا نقول الكونكشن ما بين الساينس او العلم
والاستخدام او التطبيق، وبدا فعلا ينزل الشغل بتاعه وافكاره على الارض ويحولها فعلا لمنتج الناس تستفيد بيه. بيتقال عليه في بعض الاحيان يعني او في ارض هنا بيسموهم جيم تشينجر. فيعني انا شايف ان هو فعلا الرابطه دي مش سهله، وهو بصراحه عملها بنجاح. الكلام ده كان تقريبا في سنه 1659 لو انا متذكر. الفتره دي كلها لو انت خدت بالك احنا عمالين نتكلم على سوليد ستيت، يعني بنتكلم على حاجه مجسمه قدامك، سواء بقى جلاس او فخار او الى اخره. بس ما فيش اللي اتقال النهارده الكولويدال كيمستري او الكولويدال نانو كيمستري، اللي هو انا عندي بقى الجولد في سوليوشن مثلا على سبيل المثال. ودي بصراحه يعني موضوع تاني خالص، يمكن بدأ في القرن 18 في اواخر القرن 18 وبدأ مع فاراداي. يمكن تجربه فاراداي تعتبر من اهم التجارب لما بنتكلم عن نانو كولويدز او البوتوم اب او نانو في سوليوشن او نانو في السائل. يعني البدايه كانت طبعا كلنا عارفين فاراداي وعارفين يعني حاجات كتيره جدا، فالنانو بالنسبه لفاراداي يعتبر شيء من اشياء كتيره هو عملها. وعلى فكره لازم استغل الحكايه دي او استغل الاسم بتاع فاراداي ونقول ان العلم زمان كان مختلف تماما، وكان الفكر حتى يعني كان غير النهارده خالص. يعني انا واحد من الناس اللي بؤمن ان احنا مش في تقدم اكتر ما احنا في تراجع، ويمكن علشان نقدر نفهم الفكر ده كويس قوي يمكن احنا ان شاء الله هنقدم لكم حلقات اللي هي بناء الشخصيه العلميه، وهنبدا نطرح فيها حاجات وخبرات وهنتكلم على شخصيات معينه ويمكن واحد منهم هو فاراداي. طيب خلينا نشوف بقى فاراداي عمل ايه. هو فاراداي جاب الملح بتاع الجولد وبدا يدوبه مع ريديوسنج ايجنت او حاجه تختزله، وكانت هي فوسفورس بيست. احنا عملنا تجربه صغيره ليكم ويمكن انتوا شايفينها دلوقتي. زي ما احنا شايفين الجولد بيبقى او الملح دوت هو كان لونه اصفر، وازاي بتحط ريديوسنج ايجنت وبعد كده بيبدا يتحول للون ازرق وينتهي في الاخر خالص يبقى لون احمر اللي هو لون الجولد اللي احنا عارفينه. يمكن كل اللي احنا شفناه ده او اتكلمنا عليه هو يعتبر خلينا نقول الاولد هيستوري بتاعت النانو او التاريخ القديم بتاع النانو. طيب كان في يمكن سنه 1905 يعني 1912 لو انا افتكر صح، هي كانت فعلا سنه فارقه في العلم دوت، وكانت هي دي فعلا بدايه العلم الحديث او علم النانو الحديث. ليه علم النانو الحديث؟ لان الحاجات اللي احنا شفناها دي قبل كده كلها احنا ما كناش يعني احنا كنا عارفين ان في حاجه بتحصل وبس مش شايفين حاجه، يعني احنا مش شايفين نانو مش شايفين اي حاجه من الحاجات دي، مش قادرين نشوف فعلا او نثبته بالطريقه دي. 1912 كان عالم كبير جدا ريتشارد سيجموندي كان في جوتنجن في المانيا، وعلى فكره دي نفس الجامعه اللي اتخرجت منها زوجتي، فيعني المدينه عارفها كويس قوي، ليا اصحاب فيها كتير، فيمكن استغل البرنامج ونسلم عليهم. طيب سيجموندي عمل حاجه مهمه جدا، اخترع حاجه اسمها الالترا ميكروسكوبي. فهو جهاز جميل قوي، هو عباره عن ميكروسكوب ولكن تقدر تشوف حتى لو انت عندك فلويد او سائل معين وبتبص في الميكروسكوب ممكن تشوفها. فالجهاز ده بيشتغل بحاجه اسمها دارك سكاترينج. فاللي بيحصل بالظبط ان انت لما بتدخل شعاع الضوء في عندك حاجه في الفلويد دوت فيه جزيئات خلينا نقول فيها سايز مقارب للسايز بتاع اللايت اللي هو الضوء، او مقارب للويف لينث او الموجه الضوئيه اللي هي في الفيزيبل اللي هي بتبقى من 400 ل 700 نانومتر. يعني انا لما يكون عندي حاجه كده في حدود ال 200 او 300 نانومتر 400 نانومتر وهكذا بيبدا يحصل سكاترينج للضوء دوت، فببدا ان انا فعلا اشوفه قدامي في مونيتور معين او جهاز معين. جهاز سيجموندي القديم قوي دوت فعلا كان اول جهاز نشوف بيه التجربه اللي هو عملها فاراداي. الحقيقه هو سيجموندي لما عمل التجربه دي ودي مهمه جدا اللي عمل شويه لخبطه كده، هو ما كانش يعرف حاجه عن فاراداي. فاراداي كان في انجلترا وطبعا هو كان في المانيا،
زمان طبعا الاتصال بقى ان انا اعرف مين عمل ايه، انهي بيبر طلعت، الحاجات اللي احنا دلوقتي بنعملها بسهوله جدا على النت دي ما كانش موجوده. فالراجل فعلا لما حتى وصل في 1925 وخد جائزه نوبل، كان من الحاجات اللي هو قالها، قال لو انا كنت اعرف الشغل بتاع فاراداي اكيد كان وفر عليا كتير جدا، لان هو كان عمل الجولد بنفس الطريقه. ولكن يبقى المهم هنا ان الجهاز اللي عمله سيجموندي وقدرنا لاول مره فعلا نثبت ان في نانو موجود، والنانو ده هو اللي مدي الالوان، سواء بقى اللون الاحمر او اللون الازرق. والجميل بقى في الحكايه دي ان بدانا نعرف ونتعلم ان ازاي لما بغير الشكل او بغير السايز اللون بيتغير. الفترة دي كان بصراحة في واحد مهم جدا جدا في علم الألوان، خلينا نقول، اللي هو مي. كان ساعتها بيعمل هابيليتيشن بتاعته، يعني حاجة علمية بتعمل بعد الدكتوراه، ما بعد الدكتوراه. وكان بيعملها برضه في جوتنجن. اكيد طبعا بما ان هو جامعه سيجموندي فكان طبيعي ان هم يحصل تفاعل ما بينهم، ويبقى ايه الحكايه، طب وريني، طب ازاي. بدا مي يطلع بقى ازاي اللون ده ظهر، ونبدا نسمع عن حاجه اسمها النظريه بتاعت مي للسكاترينج بالنسبه للنانو بارتيكلز. دي طبعا كانت بدايه لثروه يعني، او ثوره، انا اسف، علميه حقيقيه في النانو، ان انا بدات فعلا اعمله، اشوفه، واحط كمان موديلنج وثيوري تقول ازاي ليه اللون بيطلع. هنا نقدر نقول ونبقى متاكدين ان هي كانت فعلا البدايه الحقيقيه للعصر الحديث للنانو، اللي هو لحد دلوقتي احنا بنشتغل بيه. يمكن انت لو شفت اي بيبر على الكالر والالوان بتاعت النانو ميتال زي النانو جولد او السيلفر، هتلاقي كله بيعزي لشغل مي والشغل القديم بتاع سيجموندي وغيره. يمكن من بعد الاختراع بتاع سيجموندي والميكروسكوب اللي هو عمله، كان الكلمه الجوهريه في العلم الحديث للنانو هو to see، ازاي اشوف، ازاي اصغر واشوف اكتر. فلو كان الجهاز اللي عمله بنشوف بيه حاجه في 500 و400 و300 و200 نانومتر، طب ازاي اشوف حاجه في 1 نانومتر وفي اقل من كده كمان. وده اللي خلى الناس طبعا في اللحظه دي تبدا تفكر وتشتغل. ويمكن في سنه 1939 في جامعه برلين طلع جهاز المشهور قوي اللي هو الترانسميشن الكترون مايكروسكوبي، اللي انا ببدا انزل واشوف جزيئات لحد تقريبا 0.1 نانومتر، يعني بشوف حاجه في الاتوميك سكيل. يعني خلينا نقول الريزوليوشن نفسه ممكن اوصل بيه لحد 1 نانومتر مستريح، او 5 او 10. ولكن ده كان عمليه، خلينا نقول اللي هو التوب داون بقى في ان انا اشوف النانو دوت. خدت فتره، وفي سنه 1989 اتنين ريسيرشر او من اي بي ام تسوغيش او زيورخ في سويسرا طلعوا السكانينج تانلينج مايكروسكوبي اللي هو الاس تي ام، وخدوا طبعا ساعتها عليه جائزه نوبل. يمكن في الفيديو الشهير بتاع البوي اند هيز اتومز من الحاجات معروفه جدا وموجوده، ونقدر نشوف جزء منها هنا. يمكن احنا وصلنا بكده تقريبا نهايه حلقتنا. ويمكن احب اقول طبعا ان احنا في الحلقه ما كناش حاطين اي تسلسل زمني، واحنا طبعا عموما في العلم الاكتشافات اللي بتحصل بالنسبه للنانو كل يوم بنشوف حاجه جديده ونكتشف حاجه جديده. ويمكن في حاجه كانت طالعه لسه في نيتشر جميله جدا، ان ما اعرفش لو كنا سمعنا عن السيف الدمشقي او السنجه الدمشقيه، ان هي كانت عباره عن آلة حاده جدا، كانت خفيفه الوزن يعني لايت ويت. كانت بصراحه طلع الباحثين شافوا ان هي بتتكون من كربون نانو تيوب، او اللي هي الانابيب النانومتريه بتاعت الكربون. وطبعا الكلام ده كان مشهور جدا في عصر صلاح الدين، يعني في ايام زمان، ايام الحروب الصليبيه. وكان في حتى بعض الناس اللي كانوا يتكلموا على الحكايه دي، ان الناس كانوا فعلا مستغربين من خفه السلاح ده، وازاي هو حاد وازاي هو شارب وازاي فعلا كان افكتيف. دي كلها خلينا نقول الحكايه بتاعت النانو من البدايه مش هنقول النهايه، لان هو لسه دلوقتي بيبدا.
ويمكن لو انا احب اقول رؤيه معينه، فلو كان في عندنا عصور معينه زي العصر الحجري او العصر البرونزي او العصر الحديدي، فاحنا حاليا بدانا في عصر ثاني خالص اللي هو عصر النانو. العصر اللي هو متوقف على حاجات كتير، مش بس في تصنيع، ولكن في مجالات كتير من هي محورية في حياتنا، مجالات زي ما قلنا قبل كده، وهي دي محور اهتمامنا: الطاقة، الطب، البيئة، المية. وإن شاء الله في الحلقات الجاية هنبدأ نعمل فوكس أكتر، هنبدأ نعمل بيك أب وناخد حاجات معينة ونسلط عليها الضوء ونشرحها لكم. أشكركم وأشوفكم الحلقة الجاية إن شاء الله. السلام عليكم.